أهلا بيكم في قناة وي. هنستعرض مع بعض آلهة مصر القديمة. أولا، الإله سخمت، هي ابنة رع المقاتلة الشرسة وسيدة الأرضين كما أطلق عليها القدماء المصريون، آلهة الحرب والدمار التي أرسلها رع لمعاقبة المتمردين والخارجين عن عبادته. تتجسد سخمت في هيئة امرأة برأس لبوة وعلى رأسها الشمس مقطوعة بثعبان الكبرى، وتمسك بيدها مفتاح الحياة. واسم سخمت يعني القوية، تمثل مصدرا للقوة عند القدماء المصريين، فلطالما استعانوا بها في أوقات الحرب، ولأن قوتها وشراستها لا متناهية كانوا بعد كل حرب يصلون ويقيمون الطقوس والشعائر رجاء وطلبا منها أن توقف الحرب والقتال والموت. لقبت بألقاب كثيرة أبرزها ابنة رع وربة السار وربة الذبح وسيدة الحرب، وأخيرا السيدة العظيمة محبوبة بتاح. كل هذه الألقاب تدل على قوتها. ثانيا، الإله جب. جب هو إله الأرض، ويتمثل في صورة رجل لونه أخضر، ويصور أحيانا أخرى في شكل رجل يحمل على رأسه إوزة. ودائما ما يظهر جب مستلقيا على الأرض وتعلوه نود باعتبارها السماء. وهناك اعتقادا في الديانة المصرية القديمة يقول بأنه لولا زواج جب من نوت لما وجدت الحياة، فضلا عن أنهما بزواجهما أنجبا جميع الآلهة المعبودة، كما أنهما أنجبا الشمس أيضا، لذلك يعتبر جب أبا للآلهة. وبعدها قام شو إله الهواء بالفصل بينهما ليفترقا إلى الأبد، حيث سكنت نوت علياء السماء، بينما ظل جب على الأرض يهب الناس الماء والزرع. وجب هو المسؤول عن كل ما يحدث على الأرض، بداية من إنبات الزرع وحتى الزلازل والفيضانات. وكان لدى المصريين القدماء اعتقاد طفولي بأن ضحكات جب هي التي تسبب الزلزال، وأن عطفه ورحمته يجعلان الأراضي تنبت بالزرع. ثالثا، الإله نوت. نوت هي آلهة السماء والدة رع، من أقدم وأهم الآلهة في الديانة المصرية القديمة، كما أنها من ضمن تأسوع هليوبلس، أي أنها ضمن الآلهة التسعة المعنيين ببداية الخلق. ونوت هي أخت الإله جب إله الأرض، ووالدهما هو الإله شو إله الهواء، أما أمهما فهي الإلهة تفنوت آلهة الرطوبة والمطر. تتجسد نوت على هيئة امرأة مرصعة بالنجوم تغطي العالم بجسدها من شرقه إلى غربه. لقبها المصريين القدماء بألقاب كثيرة كمغطية السماوات، والتي تحمل 1000 روح، وتلك التي تحمي وحامية الأموات، حيث كانوا يعتبرونها آلهة الموتى أيضا، ولذلك كانوا يرسمونها داخل توابيت الموتى لتحمي الميت وترافقه في رحلته إلى العالم الآخر. رابعا، الإله حتحور. هي ابنة رع وآلهة الموسيقى والحب والجمال، تتمثل في صور كثيرة، فأحيانا يتم تصويرها على هيئة بقرة، وأحيانا على هيئة امرأة تحمل الشمس فوق رأسها بين قرني بقرة، وأحيانا أخرى تتمثل في صورة امرأة برأس بقرة، والبقرة هنا رمز السلام والحب. لقبت بعين رع التي دمرت أعداءه، واسم حتحور يعني ملاذ حورس، فهي التي أوت حورس وقامت بالعناية به بعد رحيل أمه إيزيس للبحث عن أشلاء أوزوريس، لذلك تعتبر أيضا رمزا للأمومة، وكثيرا ما اتخذها النساء قدوة ومثالا يحتذى به في العطاء والحب. ومن ألقابها أيضا ملكة الرقص وعشيقة الفرح. خامسا، الإله آتون. بعدما وصلت عبادة آمون إلى أوجها، انتشر تقديس الشمس وأطلقوا عليها آتون، الإله الذي أعلن عنه الملك أخيتاتون في دعوته لديانة توحيدية جديدة. ويتمثل آتون في شكل قرص الشمس بإشاعتها الواضحة التي تنتهي بأيادي بشرية تمسك بمفتاح الحياة. وبعد وفاة إخناتون عاد آتون واحدا من ضمن الآلهة المصرية، وتلاشت تماما دعوته التوحيدية.
ومن ضمن ألقاب آتون الحرارة المنبثقة من قرص الشمس رب الأفقين، والذي يتلألأ في أفقه باسمه. وأخيرا والد رع الذي عاد إلينا كآتون. سادسا الإله إيزيس، هي آلهة الأمومة والسحر، أخت الإله أوزوريس وزوجته العاشقة الوفية التي غدت مثالا للحب والوفاء. تتمثل إيزيس دائما في صورة امرأة تحمل العرش على رأسها وفي يدها مفتاح الحياة. لقبت بالأم الكونية ووالدة كل المخلوقات، فهي أم الإله حورس الذي أنجبته بفعل السحر بعدما أعادت الحياة لزوجها أوزوريس الذي تآمر عليه أخيه ست إله الشر وقتله، فأنجبت حورس لينتقم لأبيه وقد كان. وتشتهر إيزيس بجملتها الشهيرة من ألقابها أيضا صاحبة العرش وربة الأسرار وآلهة كل البدايات. سابعا الإله أوزوريس، كان أوزوريس إلها للحياة والخصوبة في الدنيا قبل أن يقتله الإله ست إله الشر ليصبح إلها للموتى والحساب في العالم السفلي. يتمثل أوزوريس في صورة رجل على رأسه التاج الأبيض لمصر العليا ولديه لحية مستعارة ويمسك بين يديه صولجان وهو يضم ذراعيه بشكل متقاطع. وهو الابن الأكبر لإله الأرض جب وآلهة السماء نوت، وهو من ضمن تاسوع هليوبلس أو التاسع المقدس. لقب بملك الأحياء ورب الحب الذي يبقى لطيفا وشابا إلى الأبد وسيد الصمت. ثامنا الإله حورس، أي ابن أوزوريس الذي ولدته إيزيس، أيها الإله الأعظم في معبد إينوت، أي حورس الشاهر لسلاحك، هو إله الحرب والعدالة ابن إيزيس وأوزوريس. يتجسد حورس في هيئة صقر ولقب بحامي أبيه لانتقامه من عمه ست إله الشر. وبعد انتصار حورس في معركته الشهيرة مع عمه أصبح إلها للحياة ورمزا للعدالة، يستعين به كل الملوك الذين حكموا مصر أملا وطمعا في تحقيق العدالة كما فعل حورس. ولقب حورس بألقاب عديدة كحورس الحكيم والمخلص وذاك الذي في الأعالي. منح حورس عينه لأبيه في محاولة منه لإعادة الحياة له، ومنذ تلك اللحظة اعتبرت عين حورس رمزا دينيا هاما عند المصريين القدماء، وأطلقوا عليها العين التي ترى كل شيء، واتخذها الناس كتميمة لحماية أنفسهم من الشرور، فكانوا يعلقونها بالمنازل والسفن وعلى العربات الحربية طلبا للعون والحماية من حورس. تاسعا الإله آمون، ها أنا أجدو من أجلك وقد انتشيت ببهائك وروعتك، ووضعت يداي على قصارتي لأغني لك. إنني ألقن أطفال المغنيين وأعلمهم كيف يترنمون في روعة وبهاء وجهك. آمون هو إله الشمس والخصوبة، وهو الوجه الخفي لرع، ويتم تصويره دائما على هيئة رجل يلبس تاجا يخرج منه ريشتان، واسم آمون يعني الباطن أو الغيب أو الخفي، لذلك كان التواصل معه بالصلاة والمناجاة فقط، وصدق الإنسان في مناجاته هو الطريق الوحيد للإله آمون. لذلك كان يمتلك شعبية كبيرة خاصة بين الفقراء الذين لا يملكون شيئا سوى مناجاة الآلهة والخضوع له، في وقت تنتشر فيه عبادة الآلهة بتقديم القرابين والماديات. وكان آمون مختلفا عن كل الآلهة الأخرى، فغيابه عن الصورة وكونه خفي يتم الاتصال به روحيا فقط جعلت عبادته قريبة كونها عبادة توحيدية، فأصبح هو الإله الأوحد وكل الآلهة الأخرى صورة منه وانعكاس له. ومن أشهر ألقاب آمون رع لقب حامل درب. وبعد اندماجه وتوحده مع رع ظهر في صورة الإله إيمين رع، فأصبح ظاهرا وخفيا في آن واحد.
ظاهرا في صورة رع الذي يتجلى على عبادة في هيئة الشمس، وخفيا غامضا ومنفصلا عن العالم بصفته آمون. والنطق الصحيح لاسم الإله ليس آمون كما هو معروف، بل إيمين مع إمالة الكسر إلى الفتح، فالكتابة الهيروغليفية تستعمل الحروف الساكنة فقط. 10. الإله رع. أيها الكائن الجميل، يا من تجدد نفسك في مواقيتك، كان للشمس مكانة خاصة عند القدماء المصريين، فهم يعتبرونها مصدر الحياة، لذلك اتخذوها إلها وأطلقوا عليه اسم رع. ورع هو إله الشمس وخالق الكون، أحد أشهر الآلهة في الديانة المصرية القديمة، كما أنه يرأس التسوع المقدس الذي يضم الآلهة المعنية بعملية بدء الخلق. ويعتقد القدماء المصريين بأن غروب الشمس يعني بدء رحلة رع اليومية، والتي يسافر فيها بمركبه المقدس إلى العالم السفلي كل مساء ليحارب قوى الشر الممثلة في أفعى كبيرة تسمى أبوفيس، ثم يعود منتصرا مشرقا في أعالي السماء كل صباح يوم جديد. هذا البعث اليومي لرع اعتبره المصري القديم إشارة لبعث الإنسان، ودليل أيضا على انتصار الإله رع على قوى الفوضى والشر. وقد اندمج رع مع عدة آلهة، منهم الإله آمون، وذلك تحت اسم آمون رع، وآمون رع هو الوجه الخفي لرع. كما اندمج أيضا مع الإله حورس ليصبح رع حورختة، وذلك عندما تم توحيد الشمال والجنوب، حيث كانت عبادة رع منتشرة في الشمال وعبادة حورس منتشرة في الجنوب، فقام الكهنة بتوحيد الإلهين ليصبحا إلها واحدا تحت اسم رع حورختة، الذي يتمثل في صورة رجل له رأس صقر رمز للإله حورس، ويحمل فوق رأسه قرص الشمس رمز للإله رع. شكرا لمتابعتكم، سنسعد باشتراككم بالقناة وإعجابكم بالقصة، مشاركتها وتعليقكم عليها. انتظرونا في قصة جديدة من